عم عبد الغني يا اخي الخلطه الذي اديناها للبيت حق الكتمه وحق وجع الحلق والسعل كيف صارت مفعولها؟ الحقيقة أنها خلطة ممتازة وأفضل من العلاج اللي صرفوه لنا الدكاترة واللي نعالجها فترة طويلة في المستشفيات وعند أنواع الدكاترة اللي صرفوا علاج وما استفادوا. يعني قد استخدمت أدوية استخدمت أدوية كثير والحمد لله أدويات. الخلطة هذه ما شاء الله تبارك الله يعني شافت المفعول بالمية. الحمد لله طيب. طيب يعني تنصح الناس الذي عندهم مشاكل في الحلق ووجع الذي السبب الذي كان عندها ايش؟ ايوه ام محمد بنفسها المريضه الذي كانت تعاني. ايش الذي كان عندك يا ام محمد؟ كان عندي الكسمة بداية رابط لها أيوة. تخصص عندي ل 450 رجعت ل 490. ايوه الآن الحمد لله أنا بصحة جيدة اللهم له الحمد. يعني تنصحين الناس الذي عندهم نفس الحال الذي عندك انت؟ والله إن أنا نصحت كل الناس يعني مفعول 100%. اللهم له